Alhamdulillah, bismillah, nouvelle vidéo مع dialectuto.com. بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نشوفو les TL بمعنى liste de définition, DT بمعنى titre de définition, DD بمعنى description de définition باش نوصل للريزولتا اللي كاين هنايا. لاحظوا هنايا هاد لو كونتوني كامل تيدخل فيما يسمى DL بمعنى une liste de définition، وهاد فوتوشوب هنايا تيكون un titre بمعنى DT titre de définition، و le texte ديال description ديال le titre s'appelle DD ou la description de définition. يعني كيفاش غادي نوصلوا لهاد النتيجه هو اللي غادي نشوفوا في هاد لا فيديو باذن الله. فهنا في البيرو عندي بالنسبه لي ان فيشي سميتو ليست دو ديفينيسيون، يمكن لكم تيليشارجيو في السيت dialectuto.com. عندي فقط اوفرير. هنا ريزولتا لاحظوا هو هذا، يعني بوان ديبار عادي غادي نحاولوا نوصلوا هاد النتيجه اللي عندنا هنايا. يعني غادي ندير ريدوير وهاد لو فيشي بوطون دروا غادي نحلو بنوت باد بلس بلس كما تيبان عادي، ففقط فيه لو تيتر انفوغرافي H3 وفيه HR بمعنى لو تري. باش نوصلوا للريزولتا لاحظوا هاد الاشياء كامله اللي عندنا هنا، هاد الكونتوني غادي نرجع لهنايا، هذا كامل غادي نكتبوا ما بين DL بمعنى من تنقول DL بمعنى une liste de définition. غادي نرجع سمحوا لي واحد الدقيقه غادي افيشي بحال هكا. فهاد لو كونتوني كامل هنايا غادي ندخل ما بين لا باليز DL هي ليست دو ديفينيسيون. يعني غادي نمشيو ايطاب باغ ايطاب، غادي نجي لهنايا ولاحظوا ندير DL، وفي هاد لافان هنايا بحال هكا نفيرمي DL. قلنا DL بمعنى ليست دو ديفينيسيون. اونجستري، ولاحظوا من غادي اونجستري مغاديش يوقع شي حاجه، يعني غادي فقط كليك، يعني دابا واحد ليسباس من الفوق. هنا بغينا ندخلو لي تيتر هنايا، فوتوشوب تيتر، إليستراتور تيتر. فغادي نجي لفوتوشوب وندير دي تي، نقولو دي تي بمعنى تيتر ديفينيسيون، ونفيرمي دي تي بحال هكا زائد إليستراتور، وندير دي تي ونجي لهنايا ونفيرمي هذاك لو دي و تي بهاد الشكل. اونجستري ونمشي ناكتواليزي هنايا، ولاحظوا يعني دابا نصو دو لين في الباراغراف. تاني شي شنو باقي لي لا ديسكريبسيون. باش ندير لا ديسكريبسيون فقط غادي ناجوتي ليليمون اللي هو دي دي بمعنى ديسكريبسيون دو ديفينيسيون. فغادي نجي لهنايا بحال هكا فقط دي دي، وهنا نفيرمي دي نفس المثال في هذا المكان نحل دي دي بمعنى ديسكريبسيون دو ديفينيسيون، وهنا عاوتاني نفيرمي دي دي. وتيجي لو برانسيب هو هذا دي ال تتونغلوبي كاع لو كونتوني، ومن بعد دي تي بمعنى لو تيتر، ومن بعد دي دي ديسكريبسيون ديال لو تيتر. اونجستري ونمشي ندير ان تيست. فلا درتو البال لو تيست هو هذا كامل تيدخل فيما يسمى دي ال بمعنى ليست دو ديفينيسيون، ومن بعد تيتر دو ديفينيسيون هما هادو اللي تيتكتبوا بهذا الشكل، ومن بعد مثلا عندي دي دي بمعنى ديسكريبسيون دو ديفينيسيون.